أبا في إيه يا واد يا زكي؟ أنت لازم تموت يا أبا. يا نهارك أسود، عاوز تموت أبوك يا زكي؟ أنت هاد اللي أنت بتستعطاه ده لحس مخك خلاص؟ يا أبا ما أنت لو ما متش النهاردة هتودينا أنا وبنتك تفيدة في 60 داهية. لا ده أنت أكيد دماغك لحست خلاص. يا أبا أفهم بس، أنت لازم تموت النهاردة، لازم تموت النهاردة. يا نهار اسود على غيري، الواد هيموتني يا ناس. يا ابا افهم بس، افهم، انت لازم تموت دلوقتي عشان نلحق نجيب الفراشه ونحضر العزاك بالليل في الحاره. افهم ايه؟ سيبني يا ابني اموت لوحدي، سيبني اموت، انا ميت لوحدي، انا شويه وهموت خلاص، ما تستعجلش عليا. طب ابوس ايدك، ابوس ايدك افهم. يا ناس، يا ناس الحقوني.